خوتي السلام عليكم، ما نطولش عليكم. شوفوا هذا الفيديو راه هادي في تطوان، وهنايا ماشي جامعه غير تطوان وصافي، عندك تطوان والرينكون وكاستيخو والفنيدق والشاون. سمعوا، تطوان ومارتين والمضيق والفنيدق والشاون، وكل عائلة في هاد المدن اللي كنقول لكم عندما تكون شي عائلة عندهم شي مدمن ولا ثلاثة ولا جوج. هادي شهر وما قاطعين لهم الدواء وكينقصوا لهم في الدواء ديال الميتادون، ومع ذلك تشوف اخوتي شحال الناس كطيح بولانسيات صطافيكات. دابا ساعة البولانسيه راه هي نتوما كتشوفوها حمراء، دابا ساعة كدي بنادم او كيموت. الناس ما خصهاش ترجع عن المخدرات، الناس ما خصهاش ترجع الغبرة كيف كانت. الناس 10 سنين وهي قاطعه وعندها ولاده والروينه، وهاد الناس ما عرفوش شنو الحل. ملي مشيت كنبحث، شي كيقول لي اخاي راه كيسرقوا الدواء، شي كيقول لي كانوا كيسرقوا الدواء، شي كيقول لي جوج الموظفين جراو عليهم حيت كيسرقوا الدواء. ملي الناس بدات كتلافت وكتقول عاش الملك وسيدنا عملنا هذيك وهذيك، ناض شي حمار من تما شنو غيقول لهم؟ وسيدكم بنى لكم غير الحيوطه. شنو بنى لنا غير الحيوطه؟ بنى لنا الحيوطه وجا وعطانا الدواء، وكل شهر وكل عام كيصيفط المعاونه، وهذه معروفة هذه. ويا نزيد نقول لكم اخوتي، هذا المركز هذا اللي في تطوان جاو شي ناس كوار معامين من الالمان، عطاو معاه شحال من مليار، ولا ما نقول لك شي، ما نعرف، انا ما عرفتش شحال، وانما عطاهم اموال صحيحه عطاوها وقالوا لهم جميع المدمنين بهذا المركز اللي كيشبر الدواء خصكم تعملوا لهم الادماج كما كيعمل سيدنا الادماج السجناء ملي كيخرجوا كيعطيهم موطور جوج المنايل الصنعة. هيداك ديك الناس قالوا، وسيدنا حتى هو عاود صيفط الميزانية قال لهم خصكم تعملوا لهم الادماج. يعني هاد المبليين هادو ملي قطعوا البلية وقطعوا كل شيء، نص فيهم اللي عنده جوج الولاد مطلق، اللي عنده جوج الولاد باقي مزوج، اللي عنده يماه مريضه، وهذيك قالوا لهم عملوا لهم شي حل. شنو عملوا لهم هادو المطورين؟ شبروا، قالوا لهم وبلاتي، قالوا لهم احنا جات واحد المبادرة ليكم، وانما ماشي غنعطيو لكم، غنعطيكم شي المواطر، وانما بحال اللي غنبيعوا لكم الموتور، غنعطيكم المواطر من هنا 6 شهور بقاو تخلصوا على ديك الموتور واحد 1200 درهم في الشهر. وسامع اخوتي ولا نصبه، المواطر جاو باطل، يعني يعطين كل واحد الموتور ديالو يمشي الله يعاونو، وهما عملوا لهم هاد اللعيبة وسنوهم على شي الوراق، سينوهم على شي الوراق وقالوا لهم ها ودا ما خلصتوا شي من مورا 6 شهور نقدروا نمشيو للحبس. شي الدراري اللي كنعرفوا مالا مساخط كلشي مشى دا ديك المواطر ما خدمتلهمش، كل واحد بغى يحمل شي يعمل قصيدة شي يعمل هذاك، قالوا لهم ها هما المواطر، شي دالو مهرس، شي قالوا ها هو الموتور، من بعد سمحوا له الموتور، ما مشاو الدراري للحبس ما والو. تما فين عاقوا بان هذيك جات جمعية ولا سيدنا صيفط معاونة من المدمنين اللي قاطعين واللي مساكن داو مبادرة وبغاو يرجعوا للحياة جديدة. هذه صدمة خوتي، خاينتينا يا خورا صاحبي، ادمان مدمن وانت موظف بالشهريه ديالك ودكاترة وكتطمع في اخر مدمن حياته كاملة مشات له، ما عندوش الامل، الامل هو في سيدنا شاف من حالهم، جبنا لهم مركز في تطوان وكيعالج فيه 4 المدن، الشاون وتطوان ومارتين والرينكون وكاستيخو، وكل عائلة من هاد المدن هذا عندها واحد فيهم مدمن. كاين اللي الخوت، كاين جوج الخوت، كاين اللي مرا وراجلها، ومع ذلك كاملين قطعوا الحمد لله ورجعوا غزالين بهاد الدواء هذا اللي جاب سيدنا. خوتي بارطاجيو اللي كيهمو هاد الموضوع، هادي خصها توصل لسيدنا يعرف شنو وقع في هاد المركز هذا باش يجيو يشوفوا الحل المراقبة. انا الطبيب ما كنجبروش، كنبغي نقص الدواء الميتادون ما كنجبرش الطبيب لا يعطيني يعني غيعوضني بشي دواء اللي غيرتاحني على بد ما نرتاح. شوف اخوتي شنو واقع، انا جبرت بنادم كيطيح باقي دابا هادي اليومين ناس باقي الدواء خدام فيها، وباقي الساعة اللي ما غيبقاش الدواء خدام في الدم ديالو، ما جيت تشوف ملي غيتسالى له طايح اكثر من الواقع. حاجاكم الخرا من تحت، القيم الفوقي، الروينه غتوقع. ولهذا خوتي هادشي اللي واقع عندنا في مدينة تطوان.